السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الحمد لله عمل فيديو جديد. Anyway، قاعد ريكوردي casque. ايوه، الو، حكم ميكرو تكسر. Anyway، نعم، مش clickbait كما كنتوا تقراو. باش نهاكي تليفون صاحبتي. كيفاش تهاكي تليفون صاحبتك؟ باش نتعداوها شوية برك المرحلة ذيك، حكم نحب نعمل فيديو قصير شويه، معناها ما نحبش نطول برشا وكل. اما كان تحبوا نجم نعمل فيديو اخر نوريكم les étapes، معناها من ال zéro لاخر étape كيفاش تعملها الفازة باش تعملها تو. معناها فما برشا طرق كيفاش تهاكي تليفون ولا système ولا PC ولا ما يهمش شنو، المهم في connexion، فما 100,000 طريقة. باش نعملوها اليوم اسمها ال RAT، اي فار، اسمها RAT، فار، RAT، ما هي اختصار بالطبيعة ثلاثة كلمات اخرين. Anyway، شنو باش نعملو احنا؟ فما فازة اسمها SpyNote، ما نعرفش كان تعرفوها، حاجة قديمة شوية، نجم تقول باهي، لا علينا، مش مشكل. SpyNote حاجة قديمة شوية، تعمل لك RAT حاضر، juste انت تحط ال paramètres، تحل كود، تعمل كل شيء وهي تعطيك RAT حاضر. ال payload اللي خدمته انا توا معناها déjà c'est bon مخدومة، هو اسمه work. ال payload اللي خدمته حاضر، عملته كيما نقولوا كيفاش بسلك، معناها مش في الويفي نتاعك انت كاو، يخدم 3G، ويفي اخر، ما يهمش شنو الويفي، يخدم في اي بلاصة في العالم يخدم. معناها تقعد عندك ال full access للتليفون. شنو هو ال full access؟ تتحكم في التليفون، تقولش عليه تليفونك انت وعندك انت، فهمت؟ Anyway، شنو باش نعملوا احنا توا؟ قبل كل شيء نحب نقول I'm sorry for this، بالرسمي I'm really sorry، مش لازم نحكيو برشا but نحكيو anyway. بحكم ما نجمش، ما عملتلوش cryptage انا ال payload هذايا، نجم نبعثو لا ميسنجر لا انستغرام لا حتى فازا، ما thank you واتساب، نجمو نبعثوه على الواتساب. باش نعمل screen record على التليفون وانا قاعد نبعث فيه. لحظة بركة، ما نعرفش باش يخرج screen record منا ولا I don't know. Anyway، باش تراو screen record على ال écran تاع التليفون. 1 second. به، I hope it work، I hope it works، I hope it works. Okay, let's connect it. Yep, she's there. نجم تقولوا احنا عنا صنارة ورمينا الطعم وباش نستناو ونصطادوا. Anyway، now all we gotta do is wait. That's all we gotta do is wait. Wait. Yup. We gotta wait. نستناو ونشوفوا est-ce que تخطف ولا لا، بين نسكروا ذا الكل. هذا SpyNote، نستناو normalement التليفون يخرج لنا لهنا كان انساليت l'application. If she didn't، الفيديو خسارة واللي قاعد ريكوردي فيه تو الكل خسارة. Anyway. I hope الميكرو يمشي. Test test، ما نجمش نعاود مرة أخرى نسجلو. Anyway، بسم الله. به، لهنا من غير ما نقعد نقرا لكم بالحاجة بالحاجة، هذوما les options شنو تنجم تعمل في التليفون. تهز fichier من عند ال victime وتعاود تحط fichier في التليفون ولا fichier اخرين، شنو تحب تعمل تعمل. نفس الحكاية SMS ات، نفس الحكاية تليفونات، contact، نفس الحكاية location manager، تلقى localisation exacte تاع التليفون. Account manager، ما يهمش شنو ال account محلول، bancaire، انستغرام، فيسبوك، جيميل، يخرج لك mot de passe وال adresse تاع ال account. Camera manager، تحل الكاميرا القداميه ولا التلانيه وتريكوردي ولا screenshot ولا شنو تحب تعمل. Applications، يخرجوا لك les applications في التليفون الكل. مايكروفون، كيما نقولوا زي تليفون على الطاولة، juste connecté للانترنت، انت تنجم تحل الميكرو نتاعو وتسمع معناها شنو قاعد يتحكي من الميكرو هذاك، فهمت؟ Keylogger، تنجم تشوف keylogger ظاهرة، أي فازة تعملها tape على ال clavier باش تخرج لك عندك أنت. Settings تاع تليفون، ال reconnect ولا blacklist، phone، paramètres تاع تليفون زاد، تشات، نجم تخرج فاز على l'écran تحكي مع ال victime معناها. Fun، تو نرجعوا لهم بعد. Anyway، باهي، بسم الله، ان شاء الله تخطف. Yep، file manager، هذوما fichier ات اللي في التليفون، باهي، من غير ما نزيدو نهبطو، تو نرجعوا لهم بعد. SMS، connexion حالة. Yep، it works. بعد باش نغطي بالطبيعة النوامر الكل. Anyway، هذوما les SMS. Anyway، شنو اخر؟ Contact manager، نوامر التليفون الكل. Applications، هيا هما les applications في التليفون الكل. ميكرو من غير ما نحلو. Keylogger من هنا. Offline معناها اي application في التليفون ولا فازة، ولا اونلاين ما يهمش، معناها واتساب، فيسبوك، ميسنجر، اي فازة، juste تعمل get ويخرجوا لك. معناها settings. باهي باهي باهي، ركزوا معايا لهنا لحظة برك. هذوما ال device info وكل باش نغطي منهم بالطبيعة من بعد. لهنا screen lock، كي تكليكي هكا طفي التليفون، déjà طافي معناها thankfully. Factory reset، تفسخ تليفون، عرفت ال factory reset؟ تعمل هيك بالضبط للتليفون. Add screen lock password، تعمل mot de passe جديدة للتليفون، معناها تابل يعني juste ننزل OK تعدل mot de passe، حتى مول التليفون ما ينجمش يحلها. معناها phone bar، نفس الفازات، تخش عليه تليفونك، تخش عليه التليفون نتاعك في يدك بالضبط، انت هبطتك الفازة تلقاك تكليكي شنو تحب تعمل، تعمل تاع ال son تعديو dédicace DJ son. Anyway، وصاحبي البوه زاد ما نساوش، صاحبنا البوه. باي، شنو اخر؟ Settings عديناه. Phone، مثال تحب تكلم numéro، juste تابي لهنا وتكلمو بالتالي، معناه باهي التليفون هذا نفرضو هذا تويكا قاعد حاله في ال PC، انا نتابي numéro لهنا ونكلمو بال PC، معناها فهمت؟ تخش عليه تليفون عندك. معناها شات، نجم نخرج message على l'écran. Fun، لهنا تنجم تخلي التليفون تختار ال vibration قداش، vibrate، nice، وتعمل on، يقعد التليفون يفيبري قد ما تحب انت. ثم فازة نسيناها مهمة برشا، camera manager، نجم تحل الكاميرا. باهي، I'm sorry for this، نعاود نقول لك I'm really sorry for this. Okay، تختار ال front camera ولا ال back camera، تنجم تحل فلاش، تنجم تعمل برشا capture ات، تعمل zoom ولا ايش تحب انت برا. Okay، باش نحل الكاميرا قدامي. Okay، yup، connexion تخدم. Okay، let's go. نجم تقلب الكاميرا هكا، رجعت تخيب حلبت. نجم تعمل zoom، تقلب اخر، تعمل حلب، تعمل ضربة فلاش وبعد نسكر الكاميرا نرجعوها زعما. Okay، ضربة فلاش وقعد شعل فلاش سكر. Oh my God، I'm so sorry. I'm really sorry. I'm really sorry for this. Anyway، ما وريتكمش كيفاش تعملها الفازة دي بتاع انا النوم، just حبيت نعمل prank هذايا باش نرجع، خاطر صارت لي فازة حبيت نرجعها. No سلاكيت. And I'm sorry. نعرف فازة مش كيف، but I'm sorry. Anyway، I hope you enjoyed the video. I hope you really enjoyed the video. I'm just doing this for fun. ما نعرفش شريتو هكا فيديو على اليوتيوب. I hope you like it، and if you really like it نجم like or subscribe ولا فازة هكا ما نعرفش، ولا تنجم تحكي معي على انستغرام ما نعرفش، خلي انستغرام اللوطة كان هكا، واي واحد يحب يسألني اي فازة على الموضوع ده ينجم يبعث لي message direct عادي ما تقلقوش. شنو اخر؟ Ciao، thank you for watching. If you enjoyed that, you can share it with your friends. تنجم تبعته لاصحابك. اعطيني رايك في commentaire، ما نعرفش ماذا بيا بالرسمي، ماذا بيا. وكان بالرسمي ما نعرفش تحبوا فيديو، نعمل فيديو كيفاش تعملها بالضبط الفاز هذه اللي كنت نعمل فيها، ال rat، الفار entre parenthèses، فار، كيفاش تعملها، خلي لي commentaire ات. كان هكا ما عرفش نعمل فيديو اخر نوريكم par détail كيفاش تعمل الفازة. اما رجاي بالطبيعة على تليفوني. Anyway، مرة أخرى I hope حتى واحد فيكم ما يحاول يعمل الفيديو معناها اللي عملته في الفيديو على عبد آخر من غير ما يشاور ولا فازة. This is just a prank، ومانيش باش نبوستي الفيديو إلا ما نعلم معناها العبد اللي عملت له الفازة على تليفونه ويكون معناها تحبش يشكي بيه ولا دخلني الحبس ولا anything like that. Anyway، السلام عليكم و I hope you enjoyed the video. See you soon, I guess. 3 days later. بلي تجي لحظة نوريك فازة مش تعرف. باهي، نوريك شنو تليفون. باهي، شوف تليفونك هذاك. Let me guess. من وقت ايه؟ قل لي.